سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لها من أيام فضيلة ومن يوم فضيل، يوم عظيم. عبادي بملائكته سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ادعي لي اجيب امتياز في الترم، اللهم اجعله ياتي امتياز في الترم باذن الله باذن الله. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. اللهم شافي كل مريض يا رب، اللهم شافي كل مريض وعافي كل مبتلى يا رب العالمين، وحقق لكم كل ما تتمنوه. ادعوا الله في هذا اليوم الفضيل يوم عرفة. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سووا متابعة يا شباب، سووا متابعة على الحساب وشيروا البث، لازم نوصل 10,000 متابع. الحمد لله والشكر لله.